ربح المنتخب المغربي اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحدة، قسما بالله انا مصدوم مصدوم. سكيتيوي confirme باللي خاصو تعطاه فرصة مع المنتخب المغربي الاول في المستقبل، خاصو تعطاه فرصة حيت السيد مرضي الوالدين، ميسر عنده الامور و il est capable. و شوف كتحس باللعابه في ال terrain كيعطيو، راه الدور ديال المدرب هنا فين كيبان، فاش كيبانوا لك اللعابه مقاتلين وباغيين يبينوا، عرف باللي المدرب عنده دور كبير. بوغرين اللاعب ديال الراجا دار ماتش خيالي، هو اللي جاب البيت اللي تماركا، هدف عالمي. اللاعب ديال الرجاء بوغرين ضرب تعادل 1-1 اللي رجع المغرب في الماتش. قبل ما ندخلوا في شي ديتايات اللي صعاب، رجعوا بكري، تأهلوا الدراري مترينين على البيلانتيات. حريمات ال capitaine، هنا فين كيبان دور ال capitaine، تعطاه البيلانتي الاول كان décisif، ماركا البيلانتي الاول، عطى الثقة للعابه الاخرين. اليوم شفت، شوف الدراري 10 على 10، 10 على 10. ما نساوش الجول ديال الرجاء، حرر دار ماتش خيالي، كان décisif في شي لقطات، جبد كواري صعاب حتى هو، ما نساوش ليه الدور ديالو الكبير في هذا الماتش. واخا ما جبد حتى بينالتي، ولكن كيفاش نشرح لك، السنغال اصلا مترينين على البينالتيات، كانوا كيحطوهم صعاب cadrés. حاصل سكيتيوي خاصو تعطاه فرصة، تا هو مدرب كبير، عقلوا على هاد السمية سكيتيوي. Bon courage الدراري، حنا فرحانين تاهلنا ال finale، والخصم الجاي مدغشقر. هادشي اللي كاين، السلام عليكم.